الملك خليه بلاصتو صاحبي. ما هضر انا وياك، نتناقش انا وياك، كنتناقشوا في اخنوش، اخنوش عنده الكرش هايده، سارق مال الشعب. ديال مولا ديال الشعب. كنهضروا على الفتيت، هلكني بالعصا. وما تقول ليش عاش الملك، وانا جبت لك محمد السادس، خليه في بلاصتو، لا ما تشوهوا به يا صاحبي، خليه في بلاصتو. هو عنده قصوره ديالو، عنده المال ديالو، الذهب ديالو، الفوسفات ديالو، الله يزيد ليه، الله يزيد ليه. انا ما كنقول ليه والو، ولكن ما يفرق معايا شوية ديال النم. بغيت نعيش اخويا، بغيت نعيش، انا ما بغيتش نقول الفتنة ولا هذا. واش بغيتو؟ وانا عندي 30 سنة، هذا اللي قالها 30 سنة ما خدمت فيها نهار والو، 24 ساعة ما صورتها. ودابا غادي تجي نتايا تقول لي راه انت انفصالي، انت باغي تخرم، انت باغي دولة بوحدك. انا ما كان شوف الصباط ما عندي، باش ندير انا الانفصال، ندير الدولة، وليت انايا بحال كاتالونيا. انا ماشي بحال كاتالونيا، انا باغي غير نعيش، انا باغي غير نداوى مزيان، انا باغي ننام، انا باغي اللحم وباغي كلشي، ماشي القضية غير في اللحم، غير كنهضروا وصافي اخوتي باش نضحكوا شوية الناس. ما بغيناش اللحم، حنا واكلين، ولاد الشعب الريافه واكلين الحمد لله، ناعسين شاربين، كل واحد في المحل ديالو، ما مدابسين شي 7 في المحل، كلشي عايش وبخير. وكنقول واحد الرسالة ديال خوتنا، تضامنوا معنا. وما هذوك العياشه اللي كيقولوا عاش الملك غير كيشوهوا به، هذوك ديال الداخلية وديال كل شيء. وشكرا اخويا ومرحبا، وعاش الملك حتى انا يعني. واحد الصديق هنا، اسمع، واحد الصديق شي واحد علق هنايا قال لي كنخاف عليك السي عبد العالي، مشيتي انت للحسيمه تجيب الربحه من الحسيمه، تمشي لعكاشه تجيب الدوسه. كلمة الياس العماري، الياس العماري ما عنده ما يدير، الياس العماري ارحال، ما عندنا نبغي والو. عاش الشعب، عاش الشعب، عاش الشعب، هذا الشعب مقهور. كنقول لكم الياس العماري والدكاكين السياسية كاملين ما صالحينش الحسيمه ولا المغرب كاملين. حنا بغينا نغرب لك كلشي، بغينا دولة جديدة، بغينا نظام جديد، دستور جديد، بغينا مطالب ديالنا، وما بغينا بولا انفصال، بغينا نعيشوا في المغرب، باغي نمشي للصحراء، باغي نعيش في العيون، باغي نعيش في كازا، باغي نعيش في العرايش، باغي نحرق نعيش في اسبانيا، راني حر نعيش فين ما بغيت، ولكن ما تدخلوا لياش الانفصال والملك، الملك خليوه à part. وتحية نضالية لخوتي، وهاد الريافه ماشي او باش، الريافه ماشي. انا سمعتكم بانكم ما كتخلوش.